الو. بقالي 3 مرات عماله اكلمك عمال تكنسل عليا. مشغوله يا حبيبتي في حاجه؟ افرض يعني يا باسم كنت مخطوفه وانت المكالمه الوحيده اللي ممكن ترجعني لاهلي. يا حبيبتي ولو مخطوفه كلم ابوك يجي يلحقك، انا لو جيت لك هتخطف معاكي. بس انا ما بقتش احس معاك بالامان. ولا انا والله. كنت ما بتردش ليه بقى؟ بتكلميني في اللاشيء فكنسل، فتكلميني توهميني ان في شيء فكنسل لاني متاكد ان مفيش شيء، فتتصلي تاني عشان تاكديني ان في شيء، ونفضل هكذا لحد ما ارد وبرضه مفيش شيء. انت بتقول لي ايه؟ لا شيء. تعمل ايه؟ ماسك الموبايل وبكلمك. انت يا باسم مش ملاحظ ان انت متغير بقالك 9 شهور؟ كنت بولد. متغير في اخر 60 ساعه، هدوء ومكالمات وملل. انت بتزرزر عليا كده ليه؟ ده جازات يعني اللي بطمن عليك. يا حبيبتي اطمني واتصلي وكل حاجه، اتصلي 6 دقايق توصل ل10 ماشي، انما كده مش هينفع. انا ببقى نفسي افضل معاك بس. ان شاء الله قدام يا حبيبتي، لو لا قدر الله ربنا كتب واتجوزنا هبقى معاكي على طول، قاعد جنبك مش هروح في حته. انما انا دلوقتي بفضل اتكلم معاكي طول الليل لحد ما يصيبني الاغماء وانام مره واحده. انا مش هكلمك تاني يا باسم، انت لو كل شويه تعصب عليا كده. يا حبيبتي لا انا اسف، اتفضلي اتكلمي. لا خلاص. خلاص يا حبيبتي اتفضلي، عايزه ايه؟ قولي. طب بتعمل ايه؟ قاعد ماسك الموبايل وبكلمك وعلى ودني سخنت من الموبايل. طب ما تتكلم، انت مش لاقي حاجه تقولها؟ انت كويسه؟ الحمد لله. طب الحمد لله. ما تتكلم. ما عنديش حاجه اقولها. انا كمان مش لاقي حاجه اقولها. يبقى نقفل. انت شكلك مش عايز تكلمني خلاص يا باسم. يا ست اتكلمي. بتعمل ايه؟ ماسك التليفون وسخن وودني سخنت وعرقت. البس الايربودز بتاعتك. باظت ازاي؟ مش مشحونه يا حبيبتي، اخر 60,000 ساعه بقضاع الشحن. اجي اشحنها لك يا حبيبي؟ باسم انت متعصب مش عايز تتكلم معايا؟ يا ست اتكلمي. ما انا مش لاقي حاجه اقولها. يبقى نقفل. يبقى انت مش عايز تكلمني يا باسم. يا ست اتكلمي. تعمل ايه؟